الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، هذه الدورات ومراكز أهل السنة لهي أكبر دليل على أن دعوة أهل السنة على ما هي عليه في عقيدتها ومنهجها وسيرها، لم تنحرف يمنة ولا يسرا. فالكتب أكبر شاهد وما يدرس أكبر شاهد. كتب في العقيدة في المنهج فيها رد على أهل البدع العقدية والمنهجية، كل هذا الذي هو واضح كوضوح الشمس في رابعة النهار يدل على أن الدعوة على ما هي عليه. ومع هذا كله هناك من تجند للأسف، وهو محسوب على أهل السنة، أن يحذر من هذه الدورات ومن هذه المراكز بالكذب والافتراءات وبالقول بما لا يجوز أن يقال. وأمس تخرج صوتية عن أحدهم يسأل عن الشيخ سليم الخوخي ويقول هذا له سيئات، وإن من سيئاته أن استقبل نعمان الوتر الذي ناصر الحوذة ومدح الحوذة واستقبل الحوذة الرافضة، مع أن الشيخ نعمان حفظه الله قد بين في ردين الواقعة والحادثة وما الذي فعله وما الذي قاله، ولم يشفع له هذا، وانتقل وهرب من الحوذة الرافضة إلى المناطق المحررة، وعنده مركز ويدرس ويحذر من الرافضة، وابنه في الجبهة. كل هذا لم يشفع له عند هؤلاء. حسبنا الله ونعم الوكيل. فأين أثر العلم لهؤلاء؟ هؤلاء من قول الله سبحانه وإذا قلتم فاعدلوا، ومن قول الله سبحانه ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. هذا مع المشركين، هذه الآية نزلت مع المشركين. ولا يجرمنكم شنآن قوم أي بغضكم لقوم ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. أين منهم قول الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. أين هم من قول النبي عليه الصلاة والسلام من قال في أخيه ما ليس فيه أسكنه الله ردغة الخبال حتى يرجع عما قال. أين الخوف من الله في القول وفي الكلام؟ ماذا يريد هؤلاء؟ هذا الخير، هذا الجمع الكبير في هذه الدورة وفي هذا اللقاء. امتلأ المسجد السفلي والعلوي شباب يطلبون العلم ويأتون إلى الخير. مراكز أهل السنة مليئة، مركز الفيوز قد فاق 15,000. أين يريد أن ينصرف هؤلاء؟ إلى أين حينما يحذرون من هذه الدورات ومن هذه المراكز؟ أين يريدون الشباب أن ينصرفوا؟ إنهم بهذا والله لهم معول هدم، وهم يصدون عن طريق الحق. فليتق الله هؤلاء. نحن ندعوهم إلى جمع الكلمة وإلى وحدة الصف، وإلى أن نقف أمام الأعداء الملاحدة والرافضة واليهود والنصارى تكالبوا على أمة الإسلام عموما وعلى أهل السنة خصوصا، ونحن يمزق بعضنا بعضا ويحذر بعضنا من بعض للأسف بغير دليل ولا برهان. والله تعجب من مثل هذه الأقوال التي تصدر، ومن هذه الأحكام التي تلقى، ومن هذا التحذير. أين الخوف من الله والوقوف بين يدي الله سبحانه وتعالى؟ لكن بفضل الله سبحانه هم يحذرون والناس في زيادة وفي إقبال. لا نقول كذبا، هذا هو الواقع، ونحن لا يقال هؤلاء يستكثرون. إقبال الناس وتكثير الناس للحق هذا مما يفرح به المؤمن، وليس كل كثرة مذمومة. بين عليه الصلاة والسلام تزوجوا الودود فإني مكاثر بكم الأمم. فطالما أننا على الحق دعوتنا على الحق فهذا شيء نفرح به. فالله الله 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 بالسير على هذه الدعوة والمضي، وألا نلتفت مثل هذه الشائعات هذه الكلمات التي ستعود على قائلها بالنكال إن لم يتب إلى الله سبحانه وتعالى. أسأل الله أن يصلحنا وأن يصلحهم وأن يجمع بيننا وبينهم على الحق، إنه هو البر الرحيم.